الشارع، ما دخلتش الدار، ما نجمش باش ندخل ثاني للدار ونلقى بلاصة ولدي. جينا من قبل المغرب كلمنيهم، يا ولدي راهو راهي فما، قالوا فما فلوكه شيلة مستير مربوطة غادي كي، قالوا هاي باش تطلع لكم escadre. بوه خاطر في الفلوكه وطلع، وصل Port Strique ورجع من ريحه قوية، ما نجمش نمشي اني وحده نمشي. قلت له كان جات حارقه راكم طلعتوا لها، راكم مشيتوا لها. قال لي طلعت الفلاكه مدام والناس الكل تخدم على رواحها. بوه 10 نتاع الليل، 9 نتاع الليل، بوه خط في الفلوكه يشدوا فيه، قالوا له ما تطلعش، قال لهم اني باش نطلع. وقت اللي طلع بوه معاه 10:30 11 باش السلطات تحركت ومشيت. ومشيو ما قالوا ما حد شيء، كي جا المعتمد ولا الوالي ولا شكون اللي هذاك باش هو كلمهم باش طلعوا يكذبوا علينا في طلعت escadre من المستير، في طلعت escadre واحدة من هنا، نتعيطوا ونخبطوا نبكيو، ما فما حتى حد، ما تجاوب معنا حتى حد، ولا جانا حتى حد، ولا وقف معنا حتى حد، ولا كلمنا حتى حد. وقف معنا حد، بابا وحده طالع للبحر وحده. قالوا لي نمنعه ما نخليش يطلع في النو، ما نو ما منعوا حد. كيفاش قلت لهم عشوني، قلتوا لي باش تمنعوه ما تخليوش يخرج، معناه يكمل هو يضيع والا يغرق والا ما نعرفش عليه. قالوا لي احنا باش نعملوا له، احنا كلمناه وما حبش، ما ينجموا ما يدخلوا. جاني مسؤول ما نعرفش شكون بالضبط، او خرجنا له طيارة من تونس، خرجنا لهم طيارة من تونس، وخرجنا زوز ولا ثلاثة مغادي من المستير، وخرجنا من هنا ما خرجت حتى واحدة، كان كلها بعد 10 نتاع الليل، بعد 10 نتاع الليل خرجت escadre برك، هذاك الموجود. والتوا هاتو ما فما حتى شيء. وهو من 4 نتاع العشية، وهو من 4 نتاع العشية بابا يلوج، وما حب يخرج معاه حتى مسؤول وحتى حد، ولا كلموا لا escadre لا حتى حد، واصلا ما كان فما حد، ما وصلوا لهنا كان مع 7 هما، بابا تكلم من 4، ما وقفوا معانا حتى مسؤول. ايه قلت له كيفاش نترزي في خويا ونكمل نترزي في بابا؟ ليه نترزي في روحنا الكل؟ قال لي خير. بابا قاعد يلوج من الصباح، من امبارح في الليل طلع وجي طلع ضوء وعاود يلوج، وتوا برك من خرج escadre احنا ليناها توا، وامبارح خرجت دارت قلت لك الدور ورا بابا، بابا قال لك بحذايا escadre، احنا اللوطه هما الفوق بحذاها escadre الدور، معناها escadre خايفة وهو فلوكه صغيرة normal.